للناس اللي طلبوا لينا شقق اللي فيهم الكراج وبابهم بوحدهم، جبنا لكم اليوم appartement الاخوة الاخوات اللي فيها الاخوة الاخوات بابها بوحدها، كذلك عندنا فيها كراج الاخوة الاخوات. فمن بعد ما لكم الباب ال principal، هنا عندنا الصالون ديالنا بالمربات ديالو، هذا هو الصالون. كذلك هنا عندنا المربات ديالنا هما هادو، هانتوما. بالنسبة l'appartement ديالنا عندنا فيها جوج ديال les chambres، صاله، كوزينه، كذلك جوج ديال les douches، حتى suite parentale ديالنا فيها الدوش. كذلك عندنا الكراج الاخوة الاخوات. les rideaux ديالنا كما العادة كيطلعوا بالضو، ها هما les rideaux ديالنا électriques. ندور الكاميرا ديالنا تاني في الصالون من هذه الزاوية هذه، ها انتم، هذا هو الصالون ديالنا، ها انتم الصالون ديالنا هو هذا. كذلك هنا عندنا l'installation ديال la clim ديالنا، التريه ديالنا كذلك الاخوة الاخوات ديال التريه. كما راكم تشوفوا الصالون من جميع الزوايا ديالو. الزليج ديالنا في الارض وال compacté 60 على 60 باش نوريكم كلشي عن قرب. كذلك هنا عندنا بلاصة التلفازه ديالنا في الصالون، ها انتم. نخرجوا من الصالون نجيو هنا نلقاو couloir ديالنا، هذا هو ال couloir الاخوة الاخوات، ها انتم هذا هو ال couloir. نمشيو نيشان نلقاو هنا الكراج ديالنا، هذا هو الكراج كما راكم تشوفوا. بالنسبة للكراج ديالنا عندنا فيه l'installation ديال machine à laver هنا تحت الدروج كما العاده، والكراج هو هذا من جميع الزوايا ديالو. سمحوا لي جيت بالليل شويه. هذا هو الكراج ديالنا كما راكم تشوفوا، ها انتم. خرجوا من الكراج، ها انتم نجيو هنا الكراج الباب ديالو باللوح حتى هو مع الدخله. نجيو هنا نلقاو la cuisine ديالنا. بالنسبة la cuisine ديالنا عندنا فيها هاد المجوره هادو ديالنا، هادو هما المجوره كما راكم تشوفوا، ها انتم. هنا عندنا les éléments ديال التحت ديالنا، هما هادو les éléments ديال التحت. كذلك هنا عندنا l'installation ديال la vaisselle ديال machine à laver كاينه في الكراج. وهنا عندنا كذلك هاد les éléments هادو الاخوة الاخوات، هما هادو les éléments ديالنا. هنا عندنا بلاصة الثلاجة encastrée، ها هما بلاصة الثلاجة encastrée. كذلك هنا عندنا les éléments ديال الفوق، هادو هما les éléments ديال الفوق ديالنا مقسمين موجودين ب les étagères ديالهم. كذلك هنا عندنا ندورو الكاميرا ديالنا عاوتاني في هاد les éléments من هنايا. كذلك هنا عندنا بلاصة ال micro-ondes والفران، هما هادو بلاصة ال micro-ondes والفران كما العاده. كذلك هنا عندنا بلاصة ال chauffe-eau encastrée، ها انتم باش كدير ال chauffe-eau هنايا بلا ما غاديش يخسر لك الديكور ديال الكوزينه. كذلك هنا عندنا la marque ديال الرخام اللي عندنا في الكوزينة هي قشور الحوت. هنا عندنا كذلك هاد سميتو هاد لافابو ديالنا بيانو كما العادة كما راكم تشوفوا، ها انتم. وهنا عندنا هاد la hauteur placard déjà وريتهم لكم. ندورو الكاميرا ديالنا في الكوزينة ديالنا من هاد الزاوية هادي، ها انتم من جميع الزوايا ديالنا. نمشيو نيشان الاخوان الاخوات، هنا نلقاو البيت الاولى ديالنا، هذه هي البيت الاولى ديالنا كما راكم تشوفوا. البيت الاولى ديالنا هي هذه، حتى هي بالياقوت، l'installation ديال la clim ديالها. هنا عندنا السرجم هذا كيشوف direct لل hall، ها انتم في هذه البيت هذه السرجم كيشوف لل hall. ندورو الكاميرا تاني من هذه الزاوية هذه، ها انتم. خرجوا من هنايا نجيو هنا نلقاو كذلك هاد ال vasque ديالنا والدوش. ال vasque ديالنا حدا الدوش، هذا هو ال vasque ديالنا ب les éléments ديالو. كذلك هنا عندنا السقاية ديالنا هي هذه، وكذلك هنا عندنا هاد المراية هذه كما العادة تشعل بال tactile، ها انتم هذه هي المراية ديالنا. هنا عندنا الباب ديال الدوش حتى هو باللوح الاخوان الاخوات كما راكم تشوفوا، حتى الزليج هذا داروا بالقهوة باش يجي بحال l'habillage بحال اللوح. وهنا عندنا الدوش ديالنا هو هذا، ها انتم هذا هو الدوش، الدوش هو هذا. كذلك هنا عندنا طواليت رومية ديالنا. كذلك هنا عندنا هاد لافابو ديالنا كما العاده، ها انتم لافابو ديالنا هو هذا. l'aération الاخوان الاخوات، والباب ديال الدوش باللوح وهذا. خرجوا من هنا نجيو هنا نلقاو البيت الثانيه ديالنا، هذه فيها douche و placard، ها هي هذه فيها douche و placard. البيت الثانية ديالنا هي هذه. كذلك هنا عندنا l'installation ديال la clim ديالها، la marque ديال ال peinture اللي عندنا هي الياقوت. كذلك هنا عندنا بلاكار ديالنا coulisse مقسوم موجود ب les étagères ديالو، ها انتم هذا هو البلاكار ديالنا coulisse مقسوم موجود وب les étagères ديالو. ندورو الكاميرا ثاني هنا في هذه الزاوية هذه، ها انتم هنا عندنا هذا الدوش هذا الاخوان الاخوات، الباب ديالو حتى هو بالالومنيوم، هذا خاص بهذا البيت هذه، ها انتم ب l'aération ديالو، والدوش هو هذا. نخرجوا من هنا نجيو هنا كذلك نلقاو هذا الباب هذا ديال الالومنيوم والزاج كيدينا direct لهذا ال hall، وال hall ديالنا هو هذا. الموقع طريق العونيه، المساحة ما بين 195 متر كما شفت انا بعيني. ثمن البيع الاخوة الاخوات هو. 51 مليون، ولا تستافد من الدعم كتبقى لك بسميتو ب 44 مليون. الاخوان الاخوات، ما تنساوش ديروا j'aime لهذا الفيديو هذا، تبارطاجوا مع العائلة ديالكم والاصدقاء ديالكم. استودعكم الله والسلام عليكم.